ويا كنزا لأسرار الغيوب. بلبل آخر يرفع علم الجزائر في سماء الشارقة، محمد بن كروش ابن عاصمة الحضنة، الذي اختير من بين مئات المترشحين لتقلد لقب منشد الشارقة بين الحد الفاصل بين أفريقيا وآسيا، ومن بلد 1,500,000 شهيد. تختار لجنة التحكيم من تعطرت دفاتر التاريخ بنفحات صوته. المتأهل من الجزائر واللي عليه الكثير من الأنظار، كان الله في عونه، كل الجزائر بتكون عليه. محمد بن كروش هو المتأهل وهو ممثل الجزائر. صوته سهل وممتنع بنفس الوقت، يعني سهل وصعب. هو صوت جاء من بلاد الرجال أحفاد الأمير عبد القادر ليضرب لنا موعداً متجدداً مع الإنشاد. ومن مختلف دول العالم، وبعد جولات عديدة وطويلة اختيار الأفضل من يمثل بلده في منشد الشارقة في نسختها العالمية 9، تحد واضح وتنافس شديد لاختيار الأفضل. ليس غريباً أن تنير نجمتنا الحمراء ليلة الإمارات من جديد، ويضاف اسماً آخر إلى قائمة هؤلاء، وتضاف أيضاً حلقة جديدة إلى سلسلة الإنشاد الجزائري، ليثبت محمد بن كروش عن جدارة أنه وليد بلد الرجال وأحفاد الرجال. منشد الشارقة هو من أهم البرامج الثقافية التي تقدم على مستوى الفضائيات العربية، بل إنها تشكل واحدة من الحلقات المهمة في رفع مستوى الذائقة الفنية. إلى الخليج مجدداً يسافر بنا بن كروش ليرقب أعيننا لحظة اعتدنا عليها في رحاب الشارقة، يعد وصالاً جديداً للجزائر في الإنشاد، من رقي في الكلمة واللحن والأداء.